lose hope. It seems everybody's on dope. Mama told me to leave cause she was broke. Sometimes I choke on the endo, creeping out the window alone on my own. I'm a criminal. Got no love from the household. I'm out cold on the streets screaming. السلام عليكم les DZ، كيف حالكم؟ J'espère que راكم غاية. هذه غير petite vidéo بغيت نديرها لكم. راني مباشرة من الحديقة العمومية، الحديقة العمومية راهم نبدلو لها الاسم دروك، سموها حديقة الشهداء. حنا رانا نجو نديرو sport، رانا نجو نديرو الرياضة هنا. كاين اللي يدخل يشم شوية تاع هوا نقي. كيما على بالكم العباس ما كانش بزاف بلايص وين يروحوا يلعبوا الباز وين الناس تخرج شوية تريح. Donc ندير الناس تحافظوا عليها. دوك شقدهم هادوك، كاين واحد ال groupe تاع الشبيبة راهم يضلوا ينقوا الخطرة اللي فاتت، الجمعة اللي فاتت نقوا la ماكطا، راهم يروحوا للمقبره تاع سيدي بالعباس ينقوا. العمال تاع البلدية شقدهم ينقوا. حنا كما نقولوا رانا نديروا الواعي. ها هو هنايا البلاصة اللي راني فيها، جريت شوية راني دخلت ندير شوية تاع les exercices. هاك تشوف القروع تاع بلاستيك. علاش قروع تاع بلاستيك؟ انا شفتهم هادو قروع تاع بلاستيك، والله لا توانسة والله لا يرفدوهم يدوهم يبيعوهم. يجوا نوضوا الصباح بكري شوابين des jeunes بيهم بالفيرويات تاعهم، بيهم كيقولوا لهم بالكروسه تاعهم، والله لا يلموهم يدوهم يبيعوهم. هادو تاع بلاستيك هنا ما راش متحل بينهم. يجي يريح واحد بلاصة كيما هادي هنا، هاك شو يدخل مع اتاي ولا عرفت خويا تكاست على تاع قدنا نقرو فيكم من رب العالي، تحسب ما قريتو ما فهمتو. هذه ما دخلهاش لا في قرايه لا والو، هذه داخله في تربيه. افدو صوالحك في la mer تاعك معاك ديت القهوة. هاني انا جبت القرعة تاع الماء تاعي، نفت خويا قرعه تاع الماء تاعي نديها معايا، نديرها في pochette تاعي. لا لقيت مزبلة في طريقي نقيسها، ما لقيتهاش نديها معايا حتى للدار. ومانيش نبين روحي بلي انا غير انا زعما اللي مربي والناس الاخرين ماشي مربيين ولا. نقوا الحية شوية والله العظيم. هنا راه جيت عندك راه غير بلاستيك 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 بلاستيك، جلاخ جلاخ قدهم ينقوا. المهم خوتي هذا مكان، نقرا شوية تعليقات. مساحتك في ولايتي، شكرا محمد خويا تاتيك، مرحبا بك. شامية فلور خويا اميرال ما جيتش خويا تو ما جبتش. توفيق يغبني كي نكون نجري ونكون ندير في الرياضة يغبني، هذه ما جبتهاش خليتها في الدار راهي قباح. كيف حالك؟ Ça va شوية كراهم ناس Alger. ايوا هذه يا خوتنا. والبارح واليوم والله الحال الحمد لله، واحد ما شاء الله واحد برد الحال راه هنايا. علاش رانا نقولوا نهضروا، استحفظوا لنا على ال jardin، استحفظوا. راها كانت شوية واحد الناس دارت، واحد الاخت دارت واحد الفيديو في ال groupe هذاك تاع بيلابيزيان، كي شغل شوية لحقتهم هادو المسائل نقوا الحية، راهم داروا شوية تاع طلقوا الماء. وزعما راني نشوف اليوم الحياة تبدلت par rapport، خاطر راني كل يوم نجي نجري انا. انا كي تجي 6 6:30 نصلي العصر تاعي ونجي نطلق روحي نجري شوية. السلام عليكم. سلام خونا كراك. مرحبا خويا مرحبا. رانا نقول لهم رانا دايرين live، رانا نقول لهم على النقاوه. راك تشوف البلاستيك حنبوك ديقول. انا دروك كنت ندير هنا شوية تاع les pompes منا ما تلقاش وين ندير. خلصوا الضريبة. واه ورانا خلصوا 5000. واه الله يهديهم وصايب. الله يحفظك صحيح. هيا خوتنا شو نقرا شوية التعليقات. هل هناك حراس في الحديقة الان؟ واه كاين حراس، كاين خويا، راهم كاين الحراس، راهم هنا، راهم وين انا درت بالك جديت واحد 4 دورات ولا كاين حراس. رضا بصحتك خويا، توحشنا SBA. مرحبا بك خويا، حتى SBA تانيك توحشتكم بالعباس. اصحاب الغربة مساكين، واه الله يقدركم خويا. معليش واحد يخلي حتى يفوت علينا هذا المرض وفي خاطره حتى المشتى يجي راه متوحش شوابين ولا واحد ولا احسن عاونه، خلي يفوت هذا المرض. راه كاع قال لك كاع عاود ولا من جديد كاع. ايوا كاين الناس يقول لك لا ما كاش منها، كاش المرض خير راكم تكذبوا. عندكم ها. اي بحمبوك صح. ونزيد نقول لكم والله راني رافد معايا sachet noir ولا غدوه ان شاء الله باذن الله، والله غير نجي نلم هذا الجلاخ هذا قدامكم، خاطر ثاني تفيلمي وتقعد تقول الغاشي عندكم الناس موسخين وانت ما تجي ما تلمش، خاطر كاين واحد الناس ثاني شفتهم يجوا غير يفيلموا، يجي لك live كيما راني دايرة هنايا، ايا من بعد يقول لك عندكم، يقول لك صح منا الناس ما تنقيش، بصح هو ما يدير والو. انا الحمد لله كي داك النهار واحد الخطرة داروا في خلينا تاع مقطع ما حضرت لهاش الله غالب، كنت خدام ولا تاع سيدي بالعباس تاع المقبرة، روحت واحد deux fois، واحد الشبيبة ما شاء الله ينقوا، نسيت الاسم تاعهم، شباب بالعباس يبان يسموهم، c'est très intéressant comme groupe، دخلوا تشوفوا واحد غير les jeunes الله يعطيهم الصحة. سفيزف وطني سفيزف واهلي بني تالا والحكم في بالعباس يهواني، مرحبا بك خويا سفيزف، راه غير هنا محمد خويا، راه كمل الدورة محمد. عطشت. راهم الحراس خير، لكن ما كاش حراس، والحراس شنو يديروا الحراس؟ يعس ولا كاين jardinier وكاين الحارس، ماشي كيف كيف، كل واحد خدمته. هذه الحديقة هذه كنا نعيطوا لها حنا جنان بايلك بكري، هذه jardin كنا نعيطوا لها جنان بايلك. انا قريت هنايا، كبرت هنا، وكنا حنا ما نخرج، حنا كي نخرجوا الغاشي حنا ندخلوا. الجاردن في الاشتير. واليوم والبارح فاتوا علينا واحد اليومين خوتي فات علينا واحد النهار يا بحالك. شوف والله العظيم انا شوف راه عندي شحال عندي 41 عام، jamais فات عليا، jamais فات علينا حموان كيما نهار تاع داك النهار. راه في واحد 4 ايام ولا وصلت ل 54 degrés. اهو دادو حال، لا يعفو عليكم ولا يعفو علينا. الحمد لله بنادم ما راه بعد الصوالح، كان صغير شوية كان نهضروا، الحمد لله ربي هدانا ويهديهم كاع. هاي consulat تاع المغرب. المهم خوتنا ها الزبل راه partout، ها ال consulat تاع المغرب وكاين الزبل، حاشاكم. دوك العقلية على بالك قعدت كيما هاك، ما فاهم باش تبدل اللي لقلها. المهم خوتنا دمتم في رعاية الله وحفظه، و merci beaucoup على اللي راهم معانا في la page، وصحيتو تاني les admins. انا les admins نوصيهم اي حاجة، toujours نوصي في la page كي تبغي publier حاجة غير ما politique. ال politique خويا هاد ال page خاطيها politique، حنا خاطينا politique. هاي la maison واش كيسموها هادي فيها كلشي هونداي، غيرونا من ال politique. السلام عليكم، عاون خير. سوبر تانيك هادي ما شاء الله هنا في الكاردن بوبليو دير هذا الحاج ancien تاع l'USMBA، ما غاديش نفيلمي، mais c'est ancien joueur تاع l'USMBA، والله غير سقسيته. ها السلام عليكم، كراك شيخ؟ هايا لاباس؟ بغيت غير نسقسيك واحد المعلومة غير صغيرة. وين تلعب في l'USMBA quelle année؟ 63. الله يبارك. خاطش شتا فتح عليك البارح ولا البارح؟ كنت انا والدار تاعي من قلت لها على حاجة ancien تاع l'USMBA بكري، قلت لها sûr الشيباني الله يرحمه، الشيباني توفى، كنا هي قاعدة تنبذها عليها، قلت انا والله غير سقسيه معلومة. 63. الله يبارك. 62. واه 63 لعبت في l'Étoile. في l'Étoile واه. 63 64. الله يبارك. parce que لعبت في l'Étoile جيت في 62 لعبت في l'USMBA. واه. كان انا entraîneur يقول بومزراق. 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 واه. جاب الدكتور حساني من تونس. دكتور حساني واه. كان وهيبي. واه. جاب بن من المغرب. ثلاثة كذا ولا قال لك bon انتوما. Les jeunes, les juniors. واه. Les cadets. واه، انا راني داير live، بصح ماشي انا ندير live هكا، غير انا نهضر live في الفيسبوك، ما بغيتش. واه. دايرين في ال municipal. واه. مشينا نلعبو في ال municipal، entraîneur قال نلعبو في بالحفا. بالحفا. حتى الحسريج. واه. طيب العيد. طيب العيد. انا خرجت روحت لعبت روحي. عليها روح بدلت. انا senior. يقول لك العب cadet. واه واه. cadet ولا نلعب senior. واه. انا كنت نلعب سباق les cyclettes، كنت نلعب مع الساعة تاع قنبيطه. واه واه. كنت نلعب pré-senior. واه. وهذه هي. الله يبارك، والله الله يبارك. راهم ماشي راهم قليل عباد بصح هكاك زعما les anciens، surtout تاع les هذاك شتا déjà les سامبيا راه هضروا. ها كاين واحد اللي تبغي تلقى عنده بزاف تاع معلومات. واه. معلومات. واه. يقول له هكا. لا، خليني من هكا، يقول له بن علي. Les anciens يكونوا يعرفوها، انا ما. لا، نوريه لك التاريخ. واه. هذا بن علي بومدين. واه. famille بن علي. وين يسكن؟ هو دوك يسكن في الحي الحرية. حي الحرية، واه. بصح هو كل صباح تلقاه في بلاصة كانو. بلاصة كانو، بلاصة مضرب. واه، بلاصة كل يوم. واه. عندها هي. باربير؟ لا، ماشي باربير. عند وراه من يحط عليه سامبيا تاعنا. لا، وراه كيوسك. اه، وراه كيوسك تاع بلاص كارنو. تاع بلاص كارنو. هو اللي يحسب مع واحد. واه. لا غير يخدم عند الكيوسك. voilà. غير سقسي عليه بن علي. غادي نخلي هذه المعلومة ولا. بن علي، وهو قال لي تهضر معايا تيفيسي، يقول لك لا. لا، نعرف كيفاش نحن نجيبها لك غير عارفين. لا، ما يبغيش parce que تيشي نقول لك حاجه. لا، انا ابراهيم في انا ها راني جاي، راني داير live، شنو قلت لك؟ ما بينتكش، راني قلت لك راني داير live، بصح ما ايه ما كنت نجري، رحت شوية تاع sport راني كل يوم نجري في ال jardin. ايوا راني غادي وتفكرت، قلت البارح كنت معنا والدار، فتنا هنا، من جينا هنايا فكرت، قلت الحاج منا كلامي، قلت والله غير نسقسيه 63 الاستقلال les anciens. محمد كي رادي، محمد كان صحيبي تاع الصغر. واه واه. محمد لعبنا في رحبه حنا هنا. بس غير من قريب. بس غير من هنا، شوابين من هنا. وين شوابين؟ عند centre قديمه. واه واه. وكبرنا في رحبه هنا، كان محمد صاحبي انا classe، محمد الولد. عمنا كان كنت نلقاه في قنبيطه، راه استاذ في الجامعه. واه، كبرنا في رحبه، انا كان يلعب معايا هو وهذاك ولد اللي كان هنا directeur كيسموه. واه. ذاك مش حق وراه هذاك رشيد هذاك، كنت انا classe تي هو محمد ورشيد. لا ماشي باين. واه، شحال؟ واحد في سيدي الجيلاني. واه. ما شحال ما شفتهاش انا من الصغر، ما شفتهاش كاع، من التسعينات ما شفتهاش انا. حتى باه ماشي بان. ماشي بان، واه. باه كان وقيلا ولا يسكن في مولاي سنيسن. ياك الدنيا كي دايرة هذا الوقت. شادير. الوقت وقتها، واه. شادير. حاج الله يحفظك والله يطول في عمرك وبارك الله فيك، شكرا على المعلومات. الله يحفظك. سلمني على محمد، الله يحفظك، الله يحفظك الشيخ. ولا غير رضا، والله غير رضا وتحاول ما اقول لك كان مع رشيد وكش رضا ورشيد، حنا كنا اصحاب نلعبوا بوليطه في رحبه وكاع السوق. الله يحفظك، صحيت يصدق حاج، صحيت. ايوا les anciens، لا de rien خويا، والله ancien joueur تاع les سامبيا مول الاستقلال 63، هادو بركة تاع بالعباس. المهم خوتنا، دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم، وتهلونا في بالعباس، الله يفتح عليكم، والله هذاك ما عندنا. هيا السلام عليكم.